كيعجبك style مورد ولكن ما كتزعمش عليه. داكشي علاش معكم اليوم سي l'expert. style fleuri هو ال tendance هاد الصيف، وكيجي في les mobiliers de l'extérieur، les terrasses ولا les jardins، وممكن يجي في des styles مختلفين. 100% ورود كيف ما كتشوف، كاينين في المخاد، كرسي، les décos ديال الطبله، une gourde، وزيد وزيد. ولكن رد البال في الاختيار ديالك، هنا الالوان متناسقه واخا كثار. هنا خدمنا بالطبله effet خشن باش تعطي une touche minimaliste، والمخده فيها جوج جواي plan. هادشي زوين و pratique حيت la matière باش مصوبه la gamme déperlante اصلا ما كتدخلش الماء. style mix متوازن. عندنا هاد l'ensemble في noir métal comme base، ال motif ديال الورد معاود بجوج ديكورات لا اكثر، و le reste ديال les décos ملونين ولكن simple بلا motif. style الثالث simple و coloré بهاد la gamme مورده. هاهي ممكن ما عليك غير تختار ensemble في لون موحد مع حاجة مورده. هنا مثلا عندنا canapé kaki واعر وزدنا عليه déco cendrier fleuri، وهذه هي l'astuce ديال professionnel في ال déco. فهمتوا ال plan ياك؟ ودابا نتوما اللي وليتو des experts، مرحبا بكم عندنا في مرجان.